تخيل وياي يجي يوم من الايام تحتاج مساعدة من المشهور وتتقدم لك بهيج طريقه. تاهو بريمية 2025 الآلة، إذا وصل الفيديو ماله 10 ملايين، شو تقولين؟ يصل الفيديو ولا ما يصل؟ اريد فزعتهم. يصل. يعني انا حسب ما فهمت بالمقطع، هاي البنت مريضه فطلبت المساعدة من ابو جنه. ابو جنة ايش سوى؟ راح عليها على البيت وصور المقطع: اذا توصلين 10، مش 10 مليون مشاهد، اعالجك وانطيك تاهو. يعني ماكو هيج مساومة وصلت للفقير، يعني ما استحت على شواربك. يعني فرضنا انه انت وصلت على منصة التيك توك 10 مليون مشاهدة، 10 مليون مشاهدة على منصة التيك توك شنو راح تفيدك؟ هي مو يوتيوب. يعني وصلت انك تستغل فقراء العراق وتستغلهم بالمشاهدات هي لو شنو؟ ايش تريد؟ امرني، بس ستوتة تريد؟ عندك هذا الرجال الثاني، يعني ايش طلب من عندك؟ هو ما طلب من عندك شيء، طلب من عندك ستوتة، وشافك رجال ابو جنة تتوزع ستوتات وسيارات، ما شاء الله عليك. ايش طلب منك؟ طلب منك ستوتة فقط. يعني ليش ذله ذل؟ يلا تنطي، ليش لازم وتصور وراه الذالة ذل؟ رجال كبير ومريض بس، يعني ليش وصلت يمك الذل الفقير على مود بس مشاهدات؟ بس اريد اعرف، يعني رجال كبير بالسن ومريض لازم للكاميرا وراه. ايش تريد؟ ايش تريد؟ ستوتة؟ خليه يوصل 5 مليون مشاهدة وانطيك. ايش هالمسلتة؟ ايش هالمضرطة اللي واصلة يمك؟ كل هاي على مود المشاهدات؟ على مود المشاهدات لو لا تسوي هيك بأهل بلدك. طبعا اللي يجيني ويقول هو يساعد فقراء وفقراء، طبعا على عيني وراسي هو يساعد فقراء، بس مو لهالمرحلة هاي، مو توصل الفقير انك تذله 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 بمشاهداته وتذله بغيرها. يلا تساعده، على عيني وراسي انت تساعد فقراء، بس مو لهالدرجة.